السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه، اتكلمنا في قانون الأحوال الشخصية وبنتكلم النهاردة على الاعتراضات. احنا لسه مكملناش جميع الكلام عن مشروع قانون الأحوال الشخصية والمواد بتاعته كلها، إنما أنا لما اتكلمت في كام مادة كده بتخص الحضانة والزواج والطلاق وشروط الطلاق وشروط الجواز والحضانة والاستضافة والنسب. ناس يعني اعترضت كتير على مشروع هذا القانون وقالت ان فيه عيوب وفي يعني اختلاف في الاراء، وفي ناس قالت اراء محترمه جدا وتحتاج ان هي تدرس هذه الاقتراحات. وانا عشان بس الناس ما تقولش ان انا بتكلم بس في القانون احوال شخصيه، لا، انا قناتي فيها القانون المدني وقانون الإيجارات اللي هو المؤجر والمستأجر، واتكلمت في الجنائي عن الجنح وجناية المخدرات. فالقناة تشمل على كل شيء، إنما اليومين دول أنا مهتم جدا وعايز أهتم بمشروع قانون الأحوال الشخصية الجديد اللي هو ممكن يطبق بعد شهرين من هذا الميعاد. فالشهرين يعني بيعدوا بسرعة، فيعني بقول مواد القانون وبقول ان هو مشروع القانون مطروح للنقاش المجتمعي بين الناس تتكلم فيه وكل واحد يحط آراءه، الآراء المحترمة اللي هي تستحق ان احنا ندرسها، واحاول بيكم وبيا نوصل صوتنا للناس المسؤولين عن هذا القانون ويضعوا في اعتبارهم الافكار اللي هي لا تخالف الشرع ولا الدين ولا القانون ولا السنة. أهم حاجة الشرع اللي هو الدين والسنة النبوية، والقانون والدستور طبعا ما تكونش مخالفة للآراء دي، يعني مخالفة للآراء ديت، وتكون مطابقة لهذه الآراء، ويبقى في نقاش مجتمعي أوسع وأكبر للاستفادة بأي قانون يصدر في، وخاصة قانون الأحوال الشخصية اللي هو يعني القانون دوت يعني بيخص كل بيت في البيوت المصرية والأسر المصرية. يخصني أنا ويخصك أنت. أنا عندي بنتي وعندي ابني، عندي زوجة وعندي بنت متزوجة، ولا قدر الله وجود أي خلاف أو أي مشكلة هيطبق القانون دوت لما يكون ساري. فإحنا عايزين قانون يكون في مصلحة الأسرة، وأنا بقول إن التوازن في هذا القانون بين الرجل والمرأة صعب جدا جدا جدا، بس هنحاول ان شاء الله مع بعضينا ان شاء الله. هتكلم النهارده عن عيب مهم جدا وهو عيب الحضانه. ان هنا القانون الجديد اعطى للحاضنه الحق في نقل حضانه الصغير بعد بلوغ سن الحضانه الى غير الحاضن. ازاي؟ لما الصغير يبلغ سن 15 سنة أو البنت يجب أن يتم نقل الحضانة إلى غير الحاضن الأب. لا، القانون هنا قال لك يتم تخيير الصغير. طب كده الناس قالت إزاي الصغير اللي بقاله 15 سنة قاعد مع الأم ديت، هل وقاعده بتدلله وقاعده بتكلمه وقاعده بتنفسنه وقاعده وبتزن على ودانه وتعمل، لما يجي يسأل في التخيير هنا هيختار الام وهو في هذه السن ده؟ هم معترضين على سن ال 15 سنه الحضانه، يعني الناس معترضه ان هو الصغير قال لك لا كفايه 7 سنين 9 سنين وينتقل الحضانه. ان عايز هنا تقويم الرجال، هنا دلع الستات وهنا تقويم الرجال، يتصل بصفات الرجال، فهنا محتاج الاب. فبيقللوا بيقولوا لا السن ده 15 سنه كتير جدا. لا، القانون مثبت السن، قانون الجديد 15 سنه، وهنا بيدي حق الاختيار بالمحظوظ ان هو هيروح لامه ولا يروح لابوه. طب ما هيقول هيروح لامه عشان هي بتدلعه وهي بتستنزف. ده من رأيي، أنا بتكلم بغير حزازية.
وهي بتستنزف الزوج في النفقات والمصاريف، وممكن ما تكونش بتصرف عليها وهي بتستفاد. في يا جماعه كده، وفي ستات مظلومه وفي رجاله مظلومه. انا ما بقولش حاجه، انا بقول قانون وبقول اراء. فالناس هنا معترضه على عمليه التخيير مع كمان سن ال 15 سنه، عايزين يقللوا السن ديت نقل الحضانه، ويكون نقل الحضانه وجوبيا، وخاصه لما يكون المحظون ابن. لما يكون ابن 15 سنه 3 سنين ويبقى بلغ وبقى راجل، وممكن يسأل عن تصرفاته، المسؤوليه القانونيه. ف يا ريت نضع في الاعتبار هذه النقطة المهمة جدا جدا، إن عند بلوغ الصغير سن ال 15 سنة، وخاصة الابن، يتم نقل الحضانة من الأم إلى الأب بدون موافقة مين أو اختيار الصغير. الصغير الأم هي اللي إيه، يعتبر هو بينفذ كلام الأم، مش هيختار الأب. يبقى هنا توقفت على نقل الحضانة بعد سن الحضانة للأب بموافقة الأم بطريقة غير مباشرة، لما الصغير يقول أنا مش عايز أبويا. وده اللي هيقوله، وده اللي بيحصل صراحة. ده اعتراض يعني برضو مقبول، ويا ريت اللجنة المسؤولة عن مشروع هذا القانون تضع ذلك في الاعتبار. وهم بيقولوا 15 سنة الحضانة سن كبير جدا جدا، ده في ناس بتاخد بالخمسة والسبعة، لأن الصغير بيحتاج هنا إلى تقويم الرجال سواء البنت أو الابن. فإذا كانت البنت محتاجة رعاية النساء تقعد مع الأم، مفيش أي مشكلة، إلى أن تتزوج مفيش أي مشكلة. طبعا مع تقليل النفقة بالنسبة للبنت، يعني على أساس إن ما يكونش ليها أجر حضانة، ويكون الحضانة هنا باختيارها هي للأم. ولما تكون قادرة على كسب عمل فنفقتها بتقل شوية عن الأب. إذا كانت غير قادرة على كسب العمل في مراحل تعليمية فنفقتها على الأب. موضوع مهم جدا الاختيار بعد سن الحضانة بالنسبة للصغير. الصغير ما يعرفش حاجة، ما يعرفش مصلحته، إنما إذا كان الصغير قد بلغ سن نقل الحضانة فتنقل الحضانة بدون أخذ رأيه، لأن هذه النقلة في مصلحة الصغير. لأن خاصة لو كان ابن هو محتاج تقويم الرجال وياخد صفات الرجال، واللي هيعلمه كده هو الأب وليس الأم. يبقى دي اعتراض يعني ليه ما يبرره، ويا ريت يعني يبقى محل نظر اللجنة اللي بتشرع هذا القانون. وبرضو يا جماعة أنا مش محايد لحد، لو في أي سؤال أنا هرد عليه أو أي استفسار أنا هرد عليه بصدر رحب بدون أي يعني زعل. بس لو اتأخرت شوية في أسئلة بتجيلي كتير جدا، بس أنا برد على كل الأسئلة، وفي أسئلة برد عليها في الفيديوهات اللي أنا بقدمها دي. وشكرا.